السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا التسجيل ديال الفيديو غادي نشوفوا كيفاش يمكن لنا نديروا الروابط ما بين لي ديابوزيتيف، اي ما بين الشرائح. قبل غادي نشوفوا واحد العرض اللي ديجا مصايب فيه هاد الروابط ونشوفوا النتيجة اللي كيعطينا. ندوزو لو مود ديابوغراما باش نشوفوا النتيجة. دونك كتلاحظوا هنا عندنا لي بيريفيريك دونطري اللي هما مكتوبين على شكل نص اللي هو سو فورم دان بلون. عندنا فيه كلافيي، سوري، ميكروفون، سكانر. دونك من المفروض انني الا كليكيت على كلافيي خصها تعطيني الصوره بالاضافه للتعريف ديال كلمه كلافيي. لاحظوا دونك كتعطيني الصوره والتعريف ديال هذه الكلمه هذه. دابا الا كليكيت على الصوره ديال كلافيي خصها تولي ترجعني لا ديابوزيتيف اللي فيه لو بلون اللي فيه داك الكلمات ديال لي بيريفيريك دونطري. دونك لاحظوا نفس الشيء الا كليكيت على اي كلمه من هادو كتعطيني الصوره ديالها بالاضافه للتعريف ديالها. نختاروا مثلا سكانر، كليكيت على سكانر غادي تعطيني الصوره ديال لو سكانر بالاضافه للتعريف ديال لو سكانر. الا وليت كليكيت دائما على الصوره ديال لو سكانر غادي ترجعني دائما لو بلون ديالو. دونك نفس الشيء الا كليكيت على سوري او ميكروفون. دونك هنا في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا كيفاش يمكن لنا نقوموا بانتاج هاد الروابط اللي كيتسموا لي ليان هايبرتكست. دونك غادي نحاولوا نديروا هذه العمليه هذه على عرض اخر اللي ما فيهش هاد الروابط هادو اللي هو هذا. دونك كتلاحظوا بان العرض ديالي فيه 6 ديال لي ديابوزيتيف. ديابوزيتيف نيميرو 1 دونك كتلاحظوا بانه فيه الكلمات كلافي، سوري، ميكروفون، سكانر اللي هو لو بلون. ولي ديابوزيتيف نيميرو 2 فيه الصورة ديال الكلافي والتعريف ديالها. نفس الشيء بالنسبة لديابوزيتيف 3 فيه الصورة زائد التعريف ديال لاسوري 4 و 5. دونك غادي نحاولوا نديروا هاد الروابط ونبداو بالروابط من الكلمات. اذا كيفاش غادي ندير؟ غادي نسيليكسيوني كلمة كلافي، غنكليكي بلو بوطون دروا د لاسوري على هاد الكلمة وغادي نمشي لليان هايبرتكست. صافين؟ من بعد غادي نتأكد من هاد لي خصها تكون عندي هاد لوبسيون هي اللي اكتيفي اون بلاسمون دون سو دوكيمون. الا ما كانتش كنكليكي عليها. من بعد كنمشي كنختار لا ديابوزيتيف اللي فيه الصوره ديال الكلافيي مع التعريف ديالو اللي هو لا ديابوزيتيف نيميرو 2. واخيرا كنكليكي على اوكي. تري بيان. دونك سالينا كلمه كلافيي. دابا ندوزو بنفس الطريقه كلمه سوري. دونك اول عمليه غادي نسيليكسيوني هاد الكلمه سوري، نكليكي بلو بوطون دروا ليان هايبرتكست اون بلاسمون دون سو دوكيمون وغادي نمشي ونسيليكسيوني لا ديابوزيتيف اللي فيه الصوره بالاضافه للتعريف ديال لا سوري وغادي نكليكي على اوكي. نفس الشيء غادي نعاودها المره الثالثه بالنسبه للميكروفون بنفس الطريقه بوطون دروا ليان هايبرتكست لا ديابوزيتيف اللي فيه ليماج plus la définition du microphone et je clique sur OK. وأخيرا je sélectionne le mot scanner, bouton droit, lien hypertexte, la diapositive اللي فيه la définition plus l'image du scanner et OK. Voilà. Donc دابا في هذه الحالة هذه إلا دزت le mot diaporama, lorsque je clique sur le mot souris غادي تعطيني l'image et la définition du mot souris. دونك فين كاين المشكل؟ الا كليكيت على ليماج ديال سوري ما غاديش تولي ترجعني لو بلون، غادي تدوز لا ديابوزيتيف سويفونت. لاحظوا اللي هو لو ميكروفون. دونك كيفاش غادي نديروا العمليه العكسيه؟ يعني نديروا لي ليان الروابط هاد المره من الصور باش يعطيوني لا ديابوزيتيف نيميرو 1. فوالا. دونك جو سيليكسيون ليماج بنفس الطريقه ديال لو كلافيي، جو كليك باغ لو بوطون دروا lien hypertexte et je sélectionne la diapositive numéro 1 et je valide par OK. Donc la même chose, la diapositive numéro 3, je sélectionne l'image de la souris, bouton droit, lien hypertexte, diapositive blanc, OK. Voilà, la même chose, bouton droit, lien hypertexte, diapositive 1 et je valide
Et enfin, le scanner, je clique par le bouton droit, lien hypertexte, diapositive du plan, et je valide. Voilà, donc dans ce cas, il a lancé le mode diaporama. Donc, je vais cliquer sur la source du scanner, elle va le plan. Il a cliqué sur le mot microphone, après l'image plus la définition du microphone. La même chose, si je clique sur le microphone, il va le plan. Donc, voilà. Donc, كيمكن لي نافيغي في لا بريزونطاسيون ديالي، كيمكن لي نتحرك بواسطه هاد الروابط اللي هما لي ليان هيبر تكست بكل سهوله وكيف ما بغيت. دونك كنتمنى هاد الفيديو هذا يكون فاتكم. شكرا على حسن المتابعه والى تسجيل لاحق ان شاء الله.